في سببين بتبنى عليهم كل الخبورة اللي بتحصل للمواطن في مصر. اولهم ان الدولة العسكرية عارفة مصلحته تماما من ساعة ما مسكت لجامه في 54 لحد دلوقتي. والسبب الثاني هو احنا اكتشفنا فعلا ان مصلحة المواطن كبيرة قوي فوق ما نتخيل. انت عارف لما بتشتري عربية وبعدين تفوجئ ان شنطتها بتشيل فوق ما كنت انت بتتصور، هي مصلحة المواطن كده بالظبط. الحكومة قاعدة تصب فيها ومش راضية تتملي، ما شاء الله، قول ما شاء الله. يزودوا اسعار البنزين فالمواطن يتخض، فالحكومة تقول له ده بيصب في مصلحتك يا عبيط، فيرجع يهدى ويطمن. سعر الادوية يولع فالمواطن يشيل، وبعدين الحكومة تقول له شوف انت اهبل ازاي، زيادة سعر الادوية ده بيصب في مصلحتك. فلما يكتشف المواطن ان الحقيقة المرة يهدى ويستكين. المترو يغلى فالمواطن يتجنن فيطلع برضه بيصب في مصلحته بالصدفة المحضة. اتكرر الموقف ده مرات عدة لا حصر له. اتكرر بصورة ما بتحصلش الا في الاساطير الاغريقية القديمة. كهرباء، غاز، رسوم جواز، طلاق، ولادة، تراخيص، واخيرا وليس اخرا اتوبيس النقل العام والمية اللي زادوا يوم الخميس ده. تذكرة الاتوبيس بتاعت النقل العام بقت ب2 جنيه. كل ده ومصلحة المواطن شايلة ومش بتقول لا. الحكومة تصب وهي تشيل وتتساءل بفرحة هل من مزيد؟ مين اللي بيشيل؟ مين اللي بيتساءل؟ مصلحة المواطن. ما تفهمنيش صح. ما تعرضش اهداف ابو تريكة في قنوات التلفزيون. ليه يا عم؟ ده بيصب في مصلحتك يا عبيط، بيصب في مصلحتك. طب خلاص بقى، طول ما بيصب في مصلحتي بلاها ابو تريكة. تسجل، تعتقل، تسحل، تخفي قسريا، تكتم حريات، تكمم افواه، كله بيصب في مصلحتك. فالمواطن يبتسم ابتسامة النصر الجميل. وفجأة المواطن يتساءل في لحظة ضياع اللي مش عارف مصلحته. طب والناس اللي بتموت؟ الناس اللي بتموت مننا دول برضو بيصبوا في مصلحتنا؟ طبعا لازم ناس تموت عشان ناس تعيش. هنضحي بجنين 3. طب اترحموا عليهم طه. وعندها يسكت الرخيص عن الكلام المباح. استاذن حضراتكم في ان احنا نقف دقيقه حداد على ارواح شهدائنا من القوات المسلحه ومن الشرطه ومن القضاء او من القضاء. الشعب ام الشعب، الشعب يا ريس، الحق الشعب، ام الشعب. ومع انها مجرد كلمات، ولكن حتى الكلمات والكل عارف انها كلمات كاذبه لو قيلت، حتى مع الكلمات برضو لا. القاتل ما ينفعش اطلاقا يقبل عزل مقتول اكيد، لكن حتى الكلمات ضنوا بيها على هذا المواطن، على هذا المقتول، هذا المواطن اللي بتنفخه وتبهدله ولا بتعلمه ولا بتعالجه ولا بتطوره ولا بتعدل معاه. قمعينه ومرمطينه. يسكت عشان ده بيصب في مصلحته. ولما يموت نستخسر فيه الدقيقة الحداد على ذكر الموت. قال لك نموت كي يحيا الوطن. اي وطن؟ الوطن المنفى ام الوطن الرهين الممتهن ام سجننا المسجون خارج الزمن؟ نموت كي يحيا الوطن. كيف يموت ميت وكيف يحيا من اندفن؟ نموت كي يحيا الوطن. يحيا لمن؟ يحيا لمن الوطن؟ لابن زنا يهتكه ثم يقاضيه الثمن؟ لمن يحيا الوطن؟ ل22 وباء مزمنا لمن؟ نحن الوطن، نحن الوطن. من بعدنا تبقى الدواب والعفن. نحن الوطن. إن لم يكن بنا كريما آمنا ولم يكن محترما ولم يكن حرا فلا عشنا ولا عاش الوطن. الله غالب. اليوم أولى جلسات مستشار وزير المالية في قضية الرشوة، تأجيل محاكمة 738 متهم في فض اعتصام 4 ل 12 أغسطس. التموين، لا صحة لإلغاء بطاقات التموين لمن يزيد دخله عن 1500 جنيه. نقيب الصحفيين يتعهد بحل أزمة صحفي اليوم السابع قبل منتصف الأسبوع. معصوم مرزوق،
شكوى قطر فضيحة للعرب على الطريق الدولي العام. المحامين تسقط قيد 1200 عضو مؤمن عليهم بوظائف أخرى. إصابة 6 أشخاص في اصطدام أتوبيس بسلم مشاه برمسيس. مقتل أمين شرطة ومواطن في إطلاق نيران على كمين إسناء. تأجيل دعوى بطلان تشكيل لجنة التحفظ على أموال الإخوان. هيئة المفوضين تؤجل نظر الطعن ببطلان قانون التجمهر. متحف السعودية في القرية الفرعونية يثير جدل رواد الفيسبوك. حالة وفاة و9 مصابين في حادث انهيار عقار المنصورة. السجن 3 سنوات وعزل من الوظيفة ل50 أمين شرطة أضربوا عن العمل بجنوب سيناء. حقوق الإنسان تتقدم بشكوى للنائب العام من منع هشام جعفر حضور جلسته. الفكر والتعبير والمفوضية لدينا مخاوف من تعرض طلاب الإيجور للعديد من الانتهاكات. سنة مع الشغل ل7 متهمين في قضية أحداث طلعت حرب. المحكمة تلزم أحمد موسى بغرامة 15,000 جنيه لصالح العوضي بسبب حلايب وشلاتين. السوداني يشكو مصر المجلس الأمن. النقل العام ترفع قيمة تذاكر الأتوبيسات. التموين تحذر أصحاب المخابز غدا آخر مهلة لسداد تأمين الدقيق. سعفان التفاوض مع أسمنت أسوان لزيادة تعويض أسر المتوفين. تقرير رسمي يحذر من انهيار 24 عقار بالمنصورة خلال أيام. بروتوكول تعاون بين الإنتاج الحربي والمصرية للمعدات الزراعية. أصحاب المخابز للمواطنين لا خبز بدون بطاقة تموين. الكهرباء انقطاعات التيار تحدث بسبب التطوير. البدوي الوفد لن يرشح أحد في انتخابات الرئاسة وصوتي للسيسي. حرية الفكر والتعبير 164 انتهاك ضد حرية الصحافة والإعلام في 6 شهور. ايكونومست بعد سد النهضة هكذا يؤثر التغير المناخي على نهر النيل. هارتس ثورة عارمة في مصر حال إقرار قانون الإيجار الجديد. الصحة اليمنية 1890 حالة وفاة بالكوليرا حتى نهاية يوليو. أمريكا تبلغ الأمم المتحدة الانسحاب من اتفاقية المناخ. إصابة 7 مصلين في انفجار سيارة مفخخة في بنغازي. اندبندنت أزمة الخليج وانتخابات إيران كشفتا ضعف السعودية. حماس تشارك في مراسم تنصيب روحاني رئيسا لإيران. الاحتلال الإسرائيلي يعلن بناء جدار عازل أسفل الحدود مع مصر. إسرائيل تسلم اليوم جثامين 4 شهداء فلسطينيين. الخارجية الألمانية توافق أوروبي أمريكي ضد حصار قطر. تنظيم الدولة يفرض التجنيد الإجباري على شباب دير الزور. فاينانشال تايمز الخليج يشن حربا إعلامية ضد قطر. كاتب إيراني في ولايته الثانية روحاني يسير على الأشواك. يديعوت فشل مصر في هزيمة داعش تضطرنا لبناء جدار تحت الأرض. موقع عبري تصدير الغاز لإسرائيل عبر تركيا قد ينسف علاقتنا مع القاهرة والرياض. نيويورك تايمز بتحركات سياسية ودبلوماسية قطر تهاجم دول الحصار. أسوشيتد بريس رغم الحصار قطر تستعرض قوتها الشرائية. قوات موالية للحكومة اليمنية تطرد مسلحي القاعدة من مناطق في شبوة. القوات العراقية تعلن العثور على مقبرة جماعية في الرمادي. معاناة لاجئ سوري بين 4 دول قبل أن يصبح طبيبا في بريطانيا. بريطانيا تلغي حظر حمل الأجهزة الإلكترونية على رحلات الطيران من الأردن. قائد أحد أكبر الفصائل المسلحة بالسودان يعلن وقف الأعمال العدائية ل6 أشهر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم حلقة جديدة من مع معتز في مطلع هذا الأسبوع. بعتذر للمرة 10 مليون طبعا اللي احنا بنتأخر فيها عن التأخير اللي حصل في بداية هذه الحلقة. سيأتي يوم إن شاء الله قريبا وتتأكدوا إن كل ده يعني بجد مش كناش قاصدين. طبعا مش هتصدقني دلوقتي، يمكن بعدين تصدق ان شاء الله لما تتضح ليك الصوره الكامله. في كل الاحوال البث المباشر عن طريق الانترنت في الرابط اللي بيظهر قدام حضرتك طبعا لو خارج مصر. والبث بدا على صفحه الفيسبوك الخاصه بقناه الشرق وصفحتي الشخصيه وعلى حساباتنا على تويتر، وتقدر تتابعه كحل اخير عن طريق تطبيق اخبار الشرق اللي تقدر تنزله على كل الهواتف الذكيه. جنى ماتت الله يرحمها. جنى اللي كنا قاعدين بحى صوتنا واحنا بنطالب
انها تخش مستشفى 57 357. ماتت وارتاحت من قرفنا، ماتت وربنا يكرمها ويصبر اهلها حقيقه ويجعلها تاخد بايديهم للجنه. قصه جنى وقصص كتيره جدا هنشوفها في الدهاليز، لكن على بركه الله خلونا نبدا ابرز العناوين. للمرة اللي تعبنا من عدها، صب جديد في مصلحة المواطن وبناء قصر رئاسي جديد في الاسكندرية. في عهد السلام الدافئ زيادة عدد المعابد اليهودية في مصر.